Yo، واش الدراري واش الدريات، معكم عبدو، فيديو جديد و réaction جديدة الدراري. المهم الاخوان، في هذا الفيديو كيف ما العادة réaction جديدة وكذا، وجبت لكم فيديوهات ناضيين غادي ندخلو نرياكتيو عليهم، نطلعوها شي شويه، لكن على ما نطلعوها نتنمروا شي شويه، الله يسمح لنا، ولكن راه غادي نتنمروا شي شويه. دابا نبقى نقول لكم ديك ديروا like وديك ديروا abonner، اللي بغى يدير like يديرها، اللي ما بغاش يديرها سير الله ينعل. بلا ما نطول عليكم بزاف في هاد المقدمة هادي، دوك الاتاويج ديال like والاشتراك، داكشي راه يضحك معكم. اللي بغى يدير abonner وكيعجبو المحتوى راه كيدير abonner، فهمتي؟ نتوما بغيتي ديروا حتى هو سير الله ينعل. الاخوان، رانا عارفكم كتشوفوني شوية مضبب، دابا تزال القضية ونشريو لكم كاميرا حتى نتوما تبقاو تشوفوني بال flou اللور كذا. المهم ها ديروا like، ها ديروا like. صباح الخير برجع حليله حليله. لا رجع الدراري دخلوا من المدينه. حزين وحيد مقمقر. شي على مشي عندي دير بحال واحد عشيري. برارج طويل المعارج، حليله حليله حليله، مسكين انه حزين. والله الا عندك دوك الجيلات بحال واحد الدري صاحبي، اقسم بالله. برارج هذا يبيعو، حتى برارج يبيعو. وعليكم اصاحبي، محقدين براج، حتى هو داخل يشري بانطوفه اصاحبي، مرضينو في راسو اصاحبي. خليوه اصاحبي براج حتى هو يدور يشري على راسو، راه برزقو، هو راه برزقو. ما تثبت في هاد الفيديوهات اصاحبي. شحال دايرين دوك البوشيطات تما؟ شحال سير سير اصاحبي سير، انا نقول الله يهديك اصاحبي. اخوان، بعدا باش تعرفوا واحد القضيه، بنادم كيقول كيفاش كتنمر على بنادم، ماشي التنمر هذا راه طالع اصاحبي، كنطنزو على عباد الله شي شوية وصافي، راه خالقين السعادة بعباد الله وصافي. اصلا لا دخلتي لاي وصف عندي في الفيديوهات انا راه كنقول لكم، انا راه كاتبكم تما، انا راه غير كنقشب كذا صافي، هادشي اللي كاين، بلا ما تبقاو تاخذوا هادشي هذا بمحمل الجد. للبرد يا البرد، نتايا ما كاش كاع وين تروح تخلطها، نتايا الريح في الريح، الله يهديك يا البرد. كيكلاشي السيد، راه كيكلاشي البرد، راه وصلوا له الدراري صوتو، وصلوا للبرد راه. والله الا هاد الشطحه هادي، والله الا كتجي مع اي مزيكا حطيتيها لها كتجي مع هاد الشطيحه هادي، سبحان الله من عند الله هاد ال plan. سير سير. والله الا الشينوي اسطورة صاحبي، اسطورة العالم الشينوي. واش كيقول لك صاحبك ما تخافش غادي ندير لك احسن dégradé، وديك كلفه ضيع له كلشي، كان غادي مزيان ضيع له كلشي. وتبرق برق عشيب. هاد الجنب هذا عاد شفتو، هاد الجنب عاد شفتو، ها مقشبين باين دوك الدراري، ها مقشبين ضريبين الله ينعم. شحال من مرة الدراري كنكون داز كنشوف شي بنت دير ديك ها هزات كلشي. ماشي اسمي شكري، قلت لك فوزي. قلت لك شكرا. شكرا شنو هي شنو هي تو ثبت شكري. ميرسي. هاي ولد سب يا سيدي، هاي ولد سب فينا. شكرا. خونا واصل، فهمتي، واصل. عرفتش علاش النقاط ديالي خايبين انا العام كامل. عرفتي دابا ولا ما عرفتيش؟ وعلى الفيديو انا كنولد صاحبي اللي غيتحبس مع الشيطان في رمضان. نتوحشك الغاوة. داك عشيرك اللي كيغبر والله الا حتى هو راه من الشياطين اقسم. اذا قال لك شي واحد راني مسافر في رمضان عرفوا راه منهم. وين تشوفوني بحال هكا؟ يلا وقاس مني تخرج لك الشينوي مطرود الزبل. ويلك على بلان. والله ما ولي بحال هكا، بغيت تشوفوني عايش بحال هكا، والله ما ولي بحال هكا. شكون اللي بغاك اخي الشينوي تولي بحال هكا؟ يلا مشيو عنده دابا. شكون اللي بغاك تولي بحال هكا اخي الشينوي؟ الله يهديك. بغيت تبغي طيح بحال هكا، والله ما طيح بحال هكا، والله العمق يتبرب، والله ما العمق. والله ديك الشطعه وين امك. اسمعنا غير شي ولا لا تصرنا عليك شي نهار. رسميا بشهادة موسوعة جينوس العالمية، صاحب أطول شعر في مصر وفي العالم هو أحمد زبزوبي. اه سميتك؟ صاحب الألف خصلة، وصاحب الشعر اللي وزنه 10 كيلو، وصاحب الخصلة اللي طولها الله يهديكم هاد المصريين، تا نتوما شقلال السميتة المصريين. متر ونص، طولها متر ونص. ودي بعدا راه ماشي شعر هذا، راه هادوك داك الصوف اللي كيكون في العبانات، لا عرفتوه. صاحب أطول شعر في مصر وفي العالم أحمد زبزوبي. خش اكتب زبزوبي قال لك، والله الا زبزوبي نيت. ما يعقل نهار لطيفة احرار ضربات المعجون. فجاء المصلون على النبي الأمي، وجاء الدكاترة العاطلون، وجاءت الساحرات على مكنسة كهربائية. اش كتقولي؟ مش عارفه اش كتقولي. وجاء الضباط في سيارات مصفحة وضباط الصف راجلين، وجاءت المواعيد في وقتها بالضبط، وجاءت المواعيد في وقتها. والله الا ضربات المعجون بالله. الصلاة والجامع وكذا والنظارات الواعرين خويا، احكي لي النواظر خويا، صلي. والله الا الشعب غير كيلبس بالله، اي حاجة قوة في الجوطيه كيشريوها. هابط صاحبي. نعم. الصلاة شوف والجامع وكذا شوف والنظارات الواعرين خويا. يلا نوض على سلام. هذا clash لمرتي المستقبلية، يا مرتي يا المستقبلية، انتيا jamais تخدمي، انتيا بلاصتك في الكوزينة. أب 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 أب. عرفتي هاد ام بوب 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 مرات تنسال. أب أب أب. هذا clash. هذاك clash لمرتو المستقبلي. عشري الدورة الثانية. ميلود. بغيتي تقرا. ميلود وفرنساوية. اي اي ميلود وفرنساوية. كتكتب. يلا اش كيشدو شدو بحال هكا، شدو واحد الزيت. يلا زيد تبعني ليه. الوالد شافني مريح مرتاح هو. وتشريف وترجل، دخل الجميلة لأمك وكن راجل وحيد منك البسالة، قلب لها روحك الشريف. هو راه ما كيقولهاش بالطريقة وين راه كيدق عليك، فهمتي؟ قلب على روحك الشريف. انا معكم عبدو، ما تنساوناش ديك ال like والاشتراك وال partage، اي حاجة تما وطاو عليها، اي حاجة لقيتوها وطاو عليها. المهم ديروا شي حركة تما، كتبوا شي commentaire، كتبوا شي رقم. لو 6 دقيقة هادي كتب 86، 86 الدراري، كتبها في الكومونتيرات. وكان معكم عبدو، نتلاقاو في فيديو جديد وان شاء الله. راه غادي نحاولوا نبدلوا هذا المحتوى هذا، راه عارفكم ما كتضحكوش بزاف، فهمتي؟